السلام عليكم وصحة فطوركم. الحلقة تاعنا اليوم على المشعوذين والرقاة المزيفين، نفوتوا نشوفوا راي المواطن الجزائري فيهم. الأخ الكريم، وش رايك في المشعوذين والرقاة المزيفين تاع الوقت هذا؟ يعني بالنسبة للمشاهد ربي يهديهم على كل حال ها؟ امين ان شاء الله. يعني في هذا الوقت يعني كثروا، يعني بكل بساطة معناتها الدولة تاعنا مش تحارب فيهم يعني. صح، الدولة même الإنسان normalement يحارب، خاطر دولة إسلامية بلا الدولة سما. دوك الناس حنا قليل التوعيه، ما نش نوعيو في المساجد، ما كاش توعيه، ما كاش نصائح، ما كاش فهمت. وبالنسبة للرقاة، بعض الرقاة ربي يهديهم يعني اتخذوها يعني كتجاره. رقيه هادو صح، يعني كاين رقيه واحد اللي يرقي من قلبه صح، يعني نيته خالصة. نيتو كذا، mais مش بدراهم، هذه تاع دراهم ما كاش منها كاع. même درك يعني واحد يعني اللي يرقي بنيته، même تمد له دراهم ما يشدهمش، يقول لك لا لا انا ما لوجه الله. لوجه الله، هذاك يجوز. الوقت الحالي رانا نشوفوا باللي بعض الناس ولاو يمتهنوا مهنة الرقية، ولكن مخالفة للشرع اللي شرعه الله سبحانه عز وجل. ما يرقوا لك بطرق واحدة طرق أخرى، يعني معظم الرقاة، كاين بعض الرقاة ربي يهديهم يتعاملوا مع الجن، كي يتعاملوا مع الجن automatiquement يخلي الانسان هذاك، يعني ربما déjà تدخل عند راقي يعطيك اسم تاع باباك، يعطيك اسم تاع يعني واحد من الاسرة تاعك، حتى انت تامن به، تولي تامن كانه هذا انسان يعني يعلم الغيب. يعلم الغيب، يعني وان كان هو يتعامل مع الجن، هو يجيب له الاخبار. Bon، واش حبيت نقول لك حبيبي، دوك الرقات هذوما ماشي ال défaut فيهم، ال défaut في الشعب اللي يروح ليهم، اللي جابوه رجليه الموس ليه لا لا. صحيح. دوكا صح، اسمح لي، مش الرقاة كاع السما يخدم، كاين ناس صح مرض ويروحوا. الوقت اللي رانا فيه ما تنجمش تعرف الراقي الشرعي من المشعوذ. دوك ولا التجارة خويا العزيز، انت دوك باش تروح ترى عندك مرض ولا كش ما عندك خلل في ال corps ديالك ولا باش تروح ترقي ولا يقول لك دراهم، هذه تجارة حبيبي. صح، شغل الرقية تكون يعني لخالصه الوجه. الرقية الانسان لازم تشوفه في وجهه منور ما شاء الله، ويكون متمكن في الدين، عنده les capacités ديالو مع ربي سبحانه، راك فاهمني؟ دوك تا انسان شغل يبدا يقرا لك واسمها يماك واسمها باباك، هذا مشعوذ خويا العزيز. انا غير كيما déjà رحت واحد صاحبي عنده عرق لاصق، قال له واسمها يماك. عندكم الحق، راني معكم 100%. انا نظن بلي الشعب الجزائري كاع راه متفق بلي الرقية الشرعية في الجزائر ولات عبارة عن تجارة، الا من رحم ربي bien sûr. خاطر كيما على بالكم الرقية الشرعية عندها قواعد باينة: اخلاص النية لله سبحانه وتعالى، عدم طلب اجره على الرقية، تمسك بمنهج السنة والكتاب، حث المريض على الصبر واللجوء لله سبحانه وتعالى خاطر هو الشافي المعافي. Par contre في الجزائر انتشروا هذو الرقاة المزيفين، ولا يقرا عليك يا عجبه زوج كلمات يقول لك رقيه. راني مريض، راني مغموم، ما عنديش حتى واش في رقاد رقاد ومانيش نرقد كالعباد. يا ولدي بك حسد وعين، وسوف أرقيك بإذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر، صدق الله العظيم. خلاص هذا ما كان. الشفاء من عند الله وأنا سبب فقط. كملنا. لا، الأجرة 5000 دينار فقط. لو كان عن بالي زوج كلمات لو كان راني حفظتهم. كاين اللي ما يقرا لكش même pas القران، شغل كلني عنده البركة او القوالب هذو. يا الشيخ راهم بعثوني ليك وقالوا لي كاع بلي راك انسان زين ومولا بركة، وانا جيت نشكي لك همي، راني حاصل، عن بالك وين نضربها ما تجيش، المشروع اللي نديروه حابس، الناس كلاتني وقيل بالحسده وبالعين هذه. اللي بعثك ليا ما غلاش، وبركتي يسمعوا بها الناس كامل. إلا عاد عندك مشكل نحوه، إلا كان عندك سحر نحلوه، إلا كانت عندك تابع احنا نتبعوها. يا أخي جبت الماء معاك؟ أوا جبت bien sûr، أوا قالوا لي. ورا باراكتي تبرا، إلا كان عندك مشكل يتحل، إلا كانت عندك أي حاجة تريح منها بإذن الله. تشرب منها 7 خطرات في النهار، تقدر تبدا من درك إن شاء الله. تكل على ربي، بسم الله. بسم الله. ال goût تاعها حامض شوي. Toxication في البلاص. عندك في الرقية ثاني الانسان اللي يكون مسكون بجن، كاين اساليب تعالجوا بهم وتخرج الجن، ماشي تهدر برك شغلك تهدر مع واحد صاحبك. اخرج يا محمد، اخرج اخرج. اصبر المعلم، اصبر معاك، négocier معايا يا المعلم. ما قلت لي ادخل في الاسلام، ما قلت لي روح لمكة، ما قلت لي اخرج بالملاحه، ما قلت لي روح لقاوري، قاوري كفار سيدي، بعدني عند الكفار، direct نحرقك نحرقك نحرقك، واش ما نعرفش الزلطين في صغرك. انا في حياتي. حياتي كاع وانا نشوف كيفاش يخرجوا الجن، بصح كيما حبيبنا هذا في حياتي ما شفته، في حياتي ما راح نزيد نشوف. خرج اغدا ما خرج اغدا ما خرج اغدا ما خرج اغدا ما خرج ما خرج ما خرج اغدا ما خرج ما خرج اغدا منين نخرج منين نخرج منين نخرج اغدا منين نخرج منين. كاين ثاني مشعوذين ربي يهديهم ويهدينا ان شاء الله، منهم اللي يلعبها يعلم الغيب، منهم اللي يزوج النساء، منهم اللي ينحي التابعة، منهم اللي يشفي المرضى، منهم اللي يدير السحر. على هذه كنا وما زلنا نشوفوا كيما هذه المظاهر. دق مدق الروس البق 50 بوسكسيك هد الذيب على الرعيان جاب الكرشة والمصران الحينجي والبينجي طيبت العسلية في الزيت والقروي حب القراع ويتفرقع وذا يحب وذا يرفع حلين بلين حمامة صفر غرفر كرامة واحد حيد وثلث بيد ودارا ودرا إن مع قرقش 10. أظهر وبان عليك لمان، أظهر وبان عليك لمان، أظهر وبان عليك لمان. نص هذا جل وكذب، لخطر الغيب يعلمه غير الله سبحانه وتعالى. أصلا لو كان جاي يعلم الغيب ما يصرالوش هكذا. Alors Jean-Fabien, vous êtes voyant, n'est-ce pas? Exactement, je prévois l'avenir. Et celle-là, hein? Tu l'as prévue celle-là? اصلا كي نصها خرطي تلقاهم des fois يديروا caméra cachée للدجالين هذو والمشعوذين. تلقى حبيبنا تمام موالف يكذب على الناس وعمره ما شاف جن، عمره تخرج كي يشوفه. ولا هيك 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 بهالاتجاه. بهالاتجاه. طيب انت اذا طلعتي بهالاتجاه وحكيتي مع اللي بدهم يجيبوهم ببينوا معك؟ ان شاء الله. صار وبان عليك الامان. انا حبيت نفهم انت كيفاش دخلت في الحلقة. واكبر الضحايا تاع المشعوذين والدجالين هذو هما النساء. دوكا النساء زعما يقولوا ايه زعما شافنا غير حنا. لا لا ما شفتكمش غير انتوما، بصح وحده حابة تزوج، وحده حابة تطلق صاحبتها، وحده حابة تسحر راجلها، وحده حابة تعوق عجوزتها، والمشكل يمنو كلش ما ممكن يكون مشعوذ يكذب بهم. شد عظمه، عظمه على اليمين وعظمه على اليسار في يديك، عظمه على اليمين وعظمه على اليسار، قاعد دينية. تبلك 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 تشكلك تشكلك تكلك تكلك تبلك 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 شكلك تشكلك تكلك تكلك تشكلك تبلا تكلك تكلك تبلي تبلي تبلك تبلك تبلي تبلاو تبلك تبلاو. منك بصح حبيبنا تشيبيليك تشيبيليك تشيكيليك تشيكيليك. رب عيالك رب عيالك. هكذا وصلنا la fin تاع الحلقة تاعنا تاع اليوم. ربي يوفق كل راقي يحب الخير للناس ويرقي لوجه الله سبحانه وتعالى، وربي يهدي كل واحد يمارس الشعوذة ولا يروح عند مشعوذ لا خاطر شرك بربي سبحانه. انا ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم وصحة سحوركم والسلام. هاك حتخسر la coupe وانا خادمين déjà. انت تاع مصر مصر. العين هذه حبسني تم. هذا البرنامج قدم لكم برعاية كوندور.